والله يا خاوتي الجزائر أصبحت في خطر. الحقيقة هي أن الأمم المتحدة أعطت السيادة الكاملة للمغرب، يعني مجموعة الكيان بوليزاريو هذا اللي كاين في منطقة تندوف. منطقة تندوف انتم كم تعرفوها باللي منطقة كبيرة جدا خاوتي. منطقة تندوف تفوت 30,000 كيلومتر مربع، يعني وطن كوطن بلجيكا. إذا اللي قادم هو أننا صبحنا في جزائر عندها دولة في وسطها. المغاربة وش راح يقول لك؟ يقول لك احنا بلادنا حررناها بالقانون عبر الأمم المتحدة. إذا هذه الدولة اللي اخترعها النظام أين سنذهب بها؟ كل عاقل جزائري، كل واحد عاقل يطرح هذا السؤال، احنا هذا الكيان أين سنذهب به؟ هل سيندمجون في المجتمع الجزائري؟ نحكي على من يمثلهم ولي خلقهم هم الجنرالات.